إلى فلسطين المحتلة، حيث فاز حزب الليكود الصهيوني بزعامة نتنياهو في انتخابات الكنيسة الإسرائيلية، متفوقا على المعسكر الصهيوني الذي حل في المرتبة الثانية، فيما حلت القائمة العربية المشتركة في المرتبة الثالثة. التقرير التالي والتفاصيل. يبدو أن الشارع الإسرائيلي صوت لدفن المفاوضات مع الفلسطينيين ليعيد إلى سدة الحكم حكومة يمينية هددت وتوعدت الفلسطينيين، فكان شعارها الانتخابي: لا دولة فلسطينية ولا تنازلات ولا تقسيما للقدس. الخيار الإسرائيلي الذي اتضح في الانتخابات الأخيرة هو خيار الأبارتايد والتمييز العنصري. اليوم علينا أن نتوحد وأن نتبنى استراتيجية وطنية بديلة مختلفة عن استراتيجية التفاوض، وهذا يعني التطبيق الحرفي لكافة قرارات المجلس المركزي، وعلى رأسها وقف كل أشكال التنسيق الأمني مع إسرائيل. الفصائل الفلسطينية أكدت أن المجتمع الإسرائيلي وساسته لن يرتدعوا إلا بجعل تكاليف الاحتلال والعنصرية أكبر من مكاسبها عبر تصعيد المقاومة الشعبية، خاصة بعد أن انهارت أحلام المراهنين على مفاوضات عقيمة جديدة. على الفلسطينيين أن يستوعبوا هذا الدرس جيدا، وأن يعيدوا بناء أوراق القوة التي يملكونها، أن يعيدوا بناء أدوات القوة التي يملكونها، وبالأساس أولا الوحدة الوطنية، ثانيا استنهاض المقاومة الشعبية. باعتقادي أنه مش راح يأثر فوزهم أو هم فازوا أو ما فازوا، لأنه سياسة الحركة الصهيونية واضحة وثابتة لأي حركة منهم. قد تنطلي على بعض السياسيين أحاديث التسوية التي كانت تطرح في المعسكر الصهيوني، لكن الشارع الفلسطيني ما زال يرى أن الفارق بين اليسار واليمين في الكيان الإسرائيلي فقط في آلية إراقة دماء الفلسطينيين. اليمين واليسار في الكيان الإسرائيلي متفقان تماما على رفض قيام الدولة الفلسطينية وعلى بقاء القدس تحت سلطة الاحتلال، وبأن الأمن الإسرائيلي هو الأساس للتعاطي مع الفلسطينيين، وإن اختلفوا على التفاصيل فقط. لقناة الإخبارية السورية، جريس عزار، فلسطين المحتلة.